سلام كميت صنحو زي خبركم من فتوات تخطات مدب سبوعين تايمس لمون كم تلمود نزعل السحرنا لكم حصرتن وانا زولنا بزينات تحتنا لكم مسنالنا نسنا يمكتل لكم نعدم فلما كان عندنا تطومنا بكم كنبل مختل ابون بر بوليتيكا ود حزباويان حرنة تقرين مختل بريزيدنت كيزيو من محضر تقري زخونه اي تاماني الاسفه ابوانا وكنتا تقري ادهبو ملاشي بولهم بفلاي دما منغست ايثيوبيا حرا مريت بزبلو نزنقصاصو حيلتا زغبرو زلو دغاف حويسم زبعته كزبزبل نزنقصاصو حيلتا زغبرو زلو دغاف املكيتو اي تاماني الاسفه صبح زبل مبرهي بولهم مصمدوخه انتي بلا ابز غداي مسلام ستصنحو بزرزر كسمعوا يخم بخاله حبريتا مرينت قدامي منستر دكتور ابي احمد عزز تسراوي تقرين مرحتي بوليتيكا تقرين مقنصل بمليونات زقصر بجت سلعو ينقصاص كم زلو حدا كبير مسترو حبريتا قالحلهم بزعفا زون سمعوا زرزر حبريتا كهلو يوم بخالي حبريتا منغست ايثيوبيا دحرتي اب بريتوريا استبصحنا السلام سممعنت نفلما اوان ناب تقري شقطات كياتو كلكيلو بزعفا زون نبخم نقرب حبريتا كهلو يوم لايك كومنت شير سبسكرايب مغبار مكاين زنقع سنة يصنحي تكبرلنا أبز سومنزي أب ولديا كيلان أب عفار سردوز تعصوا مخاينة ناب تقرأ كيات ومخلقالن زفلت انتخون كصح زي كم زي تسددا تدغاغامي كابتو وطاز وصزلو حبريتا يملأخوتم أب حاسي روان كبلاشو زخولو مسارتاو شقطاتن أتكلتاتن سعينان ناب تقرأ يمرحا زنبرا لعلميتن زمانيان زخونا مخاين أب كلتي بوتاتات تعصين كم زلو أيو زنقرلن بقدماء منستر دكتور أبي أحمد زمرح أب 4 كيلو عريدو زركب سرعة بلصغنا منبر سلطان إيثيوبيا كابزو قوزاصر جميرو كابكينات بتوسخي بركز زبول سلطات هانصيصو بوليسات تخيلو انصار تግራይ ዝተፈላልዩ ወፍርታት ተካይደ ጸኒሕዩም ሕዚ ኸዓ ኣብ ትግራይ ዘሎ ከቢር ማሕበር ቁጠባው ቅልውላው ንመገዳድ ብክልቲ አንፈት ናብ ክልል ትግራይ ዘእቱ መንገዲ ምክንያቱ ንጹር ብዘይኾነ መንገዲ ብምዕጻው ቁጠባው ቅልውላው ትግራይ ኣብ መገዳድ ይርከብ እቶም ኣብ ክልቲ ከላታት ዝርከቡ ልዕሊ 180 ዝኾኑ ተሽከርከርቲ ንሰሙን ዝዓክል ተዓጽዮም ህላዎም ዝተገለጸ እንትኸውን ናብ ትግራይ ከይኣቱ كم خلقال بتوسخي نابد دي سابا ويخان بستفرالي كبابتات إثيوبيا نخي ملسوهن كم زي تقدديو زي تقلس بزم خنات حاسير عد مزلوهم شقطات يبلاشو كم زلو نقادوان أبا كبيد كيسارايات وكم زلو تتعيسو لهم مزو قداي تتحيزو ايجنسي نقدن سردن تقري مبرهن خوهابون فيدرال منغستيم لهمي دبدابي كم زلاخي يستقلس ايجنسي نقدن سردن تقري بزعباتنا أب كل العفارنا محرن زي تعزوات تشكركرت عملكتم نا فيدرال منغستي دبدابي بمصحف مقنعات انتاي مخونه نصر مبرهك وحبو كم زحاتة يوم لومي كاب تقرأ السمعنا حبريتها زملاختم أمرارها حيلتات تصطتان بوليتيكا أمرارها تقرأي أب علتاو من قصقاساتهم عبيد نقاخ قبرو صاوعيد قريبولهم وهديد بلسقنا مسبيراوي نايدحنت بيرو بمستر بمليون بجتات السلعم توب كوميتيز تفحال قجل أواقيرم أب تقرأي أب أمرارها حيلتات تصطتان ناي بوليتيكا أمرارها كنسلان نبرت ناي مسرق تلمحيزو أب من قصقاس كم زركبه تقليسولهم نازن مفصام استجمر من قصقاس عملكيتو تقرأي تريبون حزو عبزو صبصب كم زملاختهم اتزبصحنا ميسترو حبريتا كبيد حدغا زحزل مسمخون تتحيزون امرارها حيلتات تصطتا تግራይን ፖለቲካ امرارها تግራይ اب علتاو ስርሖም ይኹን መንቀሳቀሳቶም አድላይ ጥንቃቄነት ትኩረትን ከገብሩ ጻውዒት ቀሪቡሎም ስርዓት በልጽግና ህዝብ ወደ ትግራይ መሪሕ አልባ ብምግባር ህዝብ ትግራይን መንበርከክ ተልምሒዙ ይንቀሳቀስ ከም ዘሎ ዝንገረሉ እንትኸውን ኣብ ዝኸይድ እዚ ዕንቅፋት ይዝበሎም ለዓሎት አዘዝቲ ሰራዊት ትግራይ ኾነ ፖለቲካን امرارها بمقنص تقرأينا بركاكتل مكسر حلو كم زخليز تقسم نايز مرأي دما اتحزي تقرأي تريبون الرخيوة يبن زرقحو ميسترو حبريتا كم زملاختم اتي بقدم منستر دكتور أبي أحمد زمره وهيديد بلسقنا مس بهراو نايد حنت بهرو بمستر بمليون بجتات سليحهم توب كومنيتي زيتاف حالو جل أواقيرم أنصار مرحتي سراوي تقرأين بوليتيكا أمرارها تقرأي نايك أنصار وفرنا مكاد ميسترو سرح كم زجمر ايو ستقلت ازو وفرزي منقس
መንግስቲ ትግራይ ምስ መንግስቲ ኤርትራ ጥምረት ፈጢሩ ኣብ ልዕሊ ዕልዋ መንግስቲ ወይ ከዓ ስልጣን ክምንጥል ክንቀሳቀስ ዝብል ስጋት ዝሓደሩ 4 ኪሎ ዓሪዱ ዝርከብ ስርዓት ብልጽግና ከይተቀደምኩን ቀደም ዓይነት ወፍሪ ከካይድ ምዃኑ እዩ ዝተገለጸሉ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ኩናት መዝውለ ኢዳታውነት ኤርትራ ክመጽእ ከም ዝኽእል ስጋት ዝሓደሩ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኩናት ኣማራጺ ስለ ዘይኾነ ቀንጸላ መርሕቲ ንጽባሕ ዘይበሃል ገዛኢ ዝብል እምነት ሓዲሩ ብሚልዮን በጀታት ተሰሊዑ ቶፕ ኮሚቴ ዝተባሃለ ጉጅለ ዋቂሩ ወፍሪ ከም ዝጀመረ እዩ ዝተነገረሉ مختل أبومبر بوليتيكا ودف حزب ويان حرنة تقرين مختل بريزيدنت كزيو ممحدار تقري زخونة آيتا أماني العاصف مسبر راكشو أبي كونتا تقري أدهيبو أبزي قبروز آني حيتم أبي كونتا تسمدون منغست إيطابي حرامريت بزبر مزنقصا أسو حيل تزفت روت أمرز ملكته زرزر مبرهيب الله بزرزر كتكتاتل ويعدم أبي عفارن أبي معراب تقرين سخو عفار طرحي خليلكي أبي معراب تقرين أو عفارن منغست إيطابياس نعطقات يودب يسلطن يحجز يعتق هذا ساعات زيا زي قبر له منغست إثيوبيا أم معراب تግራይ يتكز يزب مالتكو ካብ ሰሜን ምዕራብ ናብ ምዕራብ ክሰግር ዘሎ ተከዘሲ ከይተሰግርስ ሓጹር زي بقول لعلوة مرارحة حلتات مكل خال إثيوبيا من رقاتات الناترخو أبسلطناتات الناترخو نظم كمزول استعاد قصبات ما مرحنته سابورت التجاورة الرئي مالتي هزي أو عفار كابز جبر متخلات كح بقلسي كدان مجبي عتكي ما هي زبهال زمسها صلوا نجارات بمقرب ناس خمسة ولا حيلتات يود بيعتق يوافر زين تاين مبار تقراوي شوف بقى شوف عنده يزول كخي نوع أنا متهم مالتي زي كله إزخانة إحسات سمم بريتاريا زي كنا سمم فراس سمم بريتاريا تاي تعرف مالتي بدحري لذي زي عالم كفلتون قبر لنا بايزوي زي نامباسادر إيرفين ماسينغا بقلصنا غيرنا يمينا زي نخلط هذا أديس أبابا نزلوا دبلوماتيك كوميونيتي أمباسادرات إمباستات بقلصي منغستي إثيوبيا زخدو زلو كايدا سمم بريتوريا بز منقد زين مفراسي خيدلو ناي استفلا ليسات ناي برهان ناي قلل الكلخي مالتكم أو كيزات كأت صباعي كنا ناي حق قداي سلازخنا بزمت حنس عنتو يلو تي مجلس ونزوج له كيدنا مسجد تحاحزوا على بوليس زلوا عطوا حيلي أو سراوي سلازخنا بتقرأي سلاز فلتيو سلاز مسؤول تحاحزينا توزلوا قداي مالت نسخي بأسامشن كتوصلت خلت خواني بوليسكم إلو سلازلوس سراويتي وخمس جير وقت بلتخلي هزبون كخوني خل زيد عليه تخوين هزبون كجبري خلي فلتن بزخنا كم من يعتبل ما أنا كسراويت بزبل منفاس وسيلة سراويت تجرايس حدا برهان زبهال كدحنس قبل البوليس تجراي تصعنا فاتيرو إيه لخوص رايكل بوليتيكالون خوص رايكل عزي ما تعرف فاكتوم خوص رايكل كونه يخلن مخنياتو سراويت تجراين بوليس تجرايسي نستفلا لعلامة يكون أنت تسلفهم زلون حد علامة أنت تسلفهم زلون لذي زيك خوني لي لا أمنن أنا نفتا كيس كأتيد لهون نفتا نايبرهانا كيس كأتيد لهون كم كيس كوس لاس لزيد لهون يناو كفت يد لهون وتقول داين تا أيو زبل مالت نسخ غازيت أني أخي تقول داين وعلا نبرهانا نوعلو نتو بوليس نوعلتهم نتو حزب نوعلو نتو مساويت نوعلتهم بمزراوي تحت مسلم كابتا مجلس إنايتو بوليس كوميشن يزبط قصر لهم برتك يزو ما خليو مون تاي مالتكم يو يدي مالت حز حطوتو زلهم نساتهم تاي مالتكم يوم كبحل زلهم أنا حزي تاي مالتهم يوم زبل ناي علي أسامشن كله ندخلي بأسامشن زي كونس حزن عملت بوليس وند حرص عنتي بتحنا وديانو ون خمون دحر بتقل هلا تخيل فتحي يقعدل ندحر هلا زي كم منقص قد حساس وزقبا وداي سلازخون أينا بخا نسو يتلك سلازي منقستي كافتا كيز واتي منقستي عبسرعة فتحي عبسرعة داينات يكون عبسرعة فتح بتقل هلا زقات مزلو صقمات مس أكلاو دحننات يكون مساقطة أساسيرهم زلو صقمات نزيعتهم أسمعوا أخول فتح انت حتى تنتن كرجاجت الله وزبل من زطراتر نجاري ولا نزيع
ማለት ሓደ ሓቂ ምስ ኤርትራ ዝነበረና ጉዳያት ቅድሚት ኩናት ዝነበረና ጉዳያት ኣብ እዋኑ ዕልባት ረኺቡ ተፈቲሑ ብዘይ ምጽንሑ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ከቢድ ጉድኣት ኣብፅሑ እዩ ከቢድ ጉድኣት ምስ ካልኦት እውን ባይዘወይ ዝነበሩ ምትፍናናት ምስ ኣብ ኣምሓራ ዝተፈጠረ ዋላ ወድዓውነት ሓቅነት ዋላ ይሃልዎ ዝነበረ ዝተፈጠረ ተራኽ ናሬቲቭ እዋኑ ብዘይ ፍታሕ ብዘይ ምርካብ ወይ ንዕኡ ዝምልከት እኹል ስራሕ ብዘይ ምስርሑ ኣብ ማእኸል ሃገር ኣብ ልዕሊ ሕወሓት ዝተፈጠረ ናሬቲቭ ተኣኪቡ ናይ ምዕራባውያን ዝተፈጠረ ናሬቲቭ ገለምታት ኩሉታት ተኣኪቡ ህዝቢ ትግራይ ዘይግብኦ ጉድኣት በፅሕዎ እዩ ቅድሚ ሕዚ ስለዚ ህዝቢ ትግራይ ክጎድኡ ዝደልዩ ኣካላት ዝኸምዚ ዝበለ ዘይተፈትሐ ፀገም ሰርቫይቭ ክገብር እዩ ዝምስ ደልዩ ከምዚ በቃ ቅፅል ከም ዝበለ ፀገማት ምክንያቱ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ከባቢኡ ዘለው ፀገማት ፈትሑ ምስ ኩሎም ህዝብታት ብሰላም ምንባር እንተጀሚሩ ኮይኑ ኩሉ ዓዳዲምካ ድሌትካ ክትገብሮ ኣይትኽእልን ምክንያቱ በቃ ሰላም እዩ ምስ ካልኦት ዝተፈትሐ ፀገም ዘሎ ህዝቢ ማንም ፀላኢ ክኸውን ዘይኽእል ህዝቢ ዓዲምካ ከቢብካ 360 ድሌትካ ክትገብሮ ኣይትኽእልን ስለዚ እዚ ብጣዕሚ ከምኡ ኮይኑ ቅፅል ዝድለ ነዚ እዩ ሕዚ ኣብዛ ሰዓት እዚኣ ምስ ኤርትራ ዝተፈጠረ ሓድሽ ነገር የለን ምስ ኤርትራ ዝተፈጠረ ሓድሽ ነገር እንተሃልዩ ባህግታት ኣሎ ባህግታት ማለት እንታይ እዩ ህዝቢ ትግራይ ህዝቢ ኤርትራ ህዝቢ ትግራይ ህዝቢ ሱዳን ህዝቢ ትግራይ ህዝቢ ኣምሓራ ህዝቢ ትግራይ ምስ ህዝቢ ዓፋር በቃ ሰላማዊ ዝኾነ ጉርብትና ክህልዎ ባህግታት ተጀሚሮም ኣሎ ባህጊ ተፈጢሩሉ ዓብዪ ባህጊ ኣሎ እዚ ባህጊ እዚ ካብ ምንታይ እዩ ተበጊሱ ዘሎ ኩሉ በቃ ብኩሉ ማእዘን ዘሎስ ካብ ብኩናት ሰንሰን ካብ ምባል ማለት እዩ እንታይ ኢና ንገብር ዘለና እንታይ ኢና ንኸውን ዘለና ካብ ዝብል ማለት እዩ ዝተበገሰ በቃ ሰላም የድልየና እዩ ካብ ዝብል ዝተበገሰ ማለት እዩ ስለዚ ህዝቢ ትግራይ ምስ ህዝቢ ኤርትራ ሰላም ክነብር እዩ ማለት ህዝቢ ትግራይስ ምስ ህዝቢ ኤርትራ ህዝቢ ትግራይስ ምስ ህዝቢ ኤርትራ ኮይኑ ንኻሊኡ ክወግእ እዩ ማለት ኣይኮነን ህዝቢ ትግራይ ምስ ህዝቢ ኤርትራ ብሰላም ክነብር ኣለዎ ማለት ህዝቢ ትግራይ ምስ ህዝቢ ኤርትራ ይኹን ምስ ካልእ ህዝብታት ብሰላም ክነብር ኣለዎ ማለት እዩ